ترحلهم فيها. خلونا نتأكد من المساكن دي هل هي ملائمة لبشر إنه يعيش فيها، لأنه حتى مساكن الساكن فوق حسي أنت حميته وصادرت آدمته، صورته بالسلك كأنه أي بهيمة عايشة. السلك يتضرروا منه ناس كتار، حتخلق مشاكل صحية كبيرة جدا جدا للناس، لأنه الناس دي البسيطين وغضاء حاجتهم بيتطلب إنهم يطلعوا منطقة بعيدة شوية من الحتة الساكنين فوقها. أنت الليلة حصرتهم بإنه أي مسألة بتتعلق بإنسانيتهم وبقضاء حاجتهم اللي هي إنهم يخرجوا للعراء عشان يتبرزوا، بيجوا يتبرزوا في المناطق اللي هم ساكنين فيها. بكرة بعد بكرة حنسمع عن أمراض كثيرة جدا جدا حتتخلق في الحتة دي، وشكل الناس هو بيحكي عن مآسي كبيرة جدا جدا. ونحن في الحركة الشعبية ضد أي أشكال بتاعت عنف تمارس ضد الفقراء والبسيطين. ونحن رسالتنا لكم عيش حركة شعبية. نحن رسالتنا لكم من وقفتنا معاكم ووسطكم، وغطينا بشكل كويس جدا جدا كل المآسي اللي انتم بتعانوا منها. الرسالة اللي دايرين نوصلها لكم انه انتم عندكم حق بالنسبة لهم بيهدد مناصبهم اللي قاعدين فوقها، وتهديد كبير جدا جدا. انتم 3000 مواطن مسجل كويس، 3000 مواطن مسجل، وهم عارفين انه الاصوات دي صوت واحد منهم من الاصوات دي ما حينالوا، عشان كده هم دايرينكم انتوا ترحلوا ويشتتوكم. الرساله اللي دايرين نقولها لكم انه انتوا تصروا على مواقفكم وتقعدوا في حتتكم، ونحن معاكم وداعمينكم باي شكل ممكن. نحن تدعمونا بانه توصلوا الكلام ده لاعلى مراحل. ده الدعم الدايرين له الامم المتحده، ده دعم وصلوا للامم المتحده. يا جماعه ما كلام جو شيطان اخرس. كلام ما جو دقيقه. بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعه. دقيقه يا جماعه.